تحضيرات رمضان اساس العصائر بامتياز. هانا يا لالا، وفري عليك الوقت والمجهود وتكايسي حتى على الجيب. اربع مركزات خضر وفواكه، هادو هما اللي ينفعوك ويسلكوك الشهر كامل، واحتفظي بهم اكثر مده ونفس الطعم ونفس اللون. اول مركز عندي هنا كيلو ديال الباربا، غسلته مزيان وقشرته وغادي نقطعو مربعات. كيلو ديال الباربا تقدروا تستعملوا اكثر او اقل اللي بغيتو، بالاحسن استغلوا الفرصة وديروا اكثر. عندي 350 غرام ديال السنيده مع نص لتر ديال الماء، 350 غرام مع كيلو ديال الباربا ونص لتر ديال الماء. غادي نحطو فوق النار حتى كيطيب، تكون عافية مهيله، خلوها حتى كطيب على خاطرها. غادي ندوزو نحضروا مركز ثاني، مركز ديال الجزر او خيزو. هنا نقيته حتى هو وقطعته مربعات، وغادي ندير معاه حتى هو 350 غرام ديال سنيده ونص لتر ديال الماء. بالنسبة هنا المركز ديال الموز او البنان، عندي كيلو ديال البنان، غادي نعصر واحد الحامضه وغادي نحاول هكا نفند فيها داك البنان باش ما يكحاش ليا البنان، يبقى في اللون ديالو. غادي نستمر بنفس الطريقة حتى كنكمل، وغادي ندير معاه 250 غرام ديال سنيده. ما نكثروش السنيده حيت الموز او البنان تيكون حلو. غادي نحرك هكا مكونات ونخليوه حتى كيذوب لينا السكر، وغادي ندوزو نحضروا مركز ديال الحامض. عندي هنا كيلو ديال الحامض حتى هو غسلته مزيان ونشفته، غادي نحاول نحك غير الجلدة الصفراء او القشرة الصفراء كما كتشوفوا، ما كنوصلوش للجلده البيضاء كما كتشوفوا، كنحك غير ديك الصفراء. ها نتوما شوفوا معايا، غادي نستمر بنفس الطريقة حتى كنحك هذا الحامض ديالي كامل. كما كتشوفوا من بعد ما حكيت الليمون ديال الحامض كما كتشوفوا، غادي ندير معاه 400 غرام ديال سنيده. كنحاول نفند هاد القشور ديال الحامض مع السنيده مزيان، كنرملهم كما كتشوفوا. صافي غندوز هنا باش نعصر الحامض ديالي، واللي عصرتها كنخويها فوق ديك السنيده والقشور ديال الحامض. كنحاول هكا نستمر بنفس الطريقة، وكنصفي، ضروري نصفيو دوك الجليدات اللي كيهبطوا ديال العصير والعظيمات. هنا من بعد ما صفيتو كنبقى نحرك هكا، كل مرة كنبقى نحرك حتى كيذوب ليا السكر. هنا من بعد ما طابت ليا الباربه، نتوما شوفوا معايا راه ما بقاش معاها الماء بزاف، كنطحن بداك الماء اللي فيها، ما كنصفيش، كنخلي الماء شوية معاها كما كتشوفوا، كنطحنها مزيان بال mixeur. ضروري طحنوا كلشي بال mixeur باش يبقى محافظ على اللون ديالو. كنجيب هنا ال supérette، ها نتوما كنحصل على واحد الخليط كيكون كريمي. كنجيب ال supérette وكنعمر فيهم المركز ديالي. غادي ندوزو نحطو هذا على جنب وندوزو نطحنو حتى الجزر. هنا هادشي راه حتى برد عاد باش بديت كنطحن فيه، ما كنطحنوش وهو مازال سخون، حتى الجزر حتى هو طاب وبقى فيه شوية ديال الماء، ولا ما بقاش لكم الماء فيهم بزاف زيدوا معاه شوية ديال الماء. هنا من بعد ما طحنت الجزر حتى هو غادي نديرو في السويبيره وغادي نحطو على جنب. بالنسبة هنا الموز او البنان بقيت كنحرك فيه، ما خليتوش كامل حتى شي ساعة ونص ما كاملاش، كنبقى نحرك حتى كيذوب السنيده. هنا من بعد ما طحنته حتى هو غير بال mixeur كما كتشوفوا، غادي نخوي حتى هو في السوبيره وغادي ندوز تا هو نحطو على جنب، وندوز باش نحضرو ديال الحامض. الحامض حتى هو بقيت كنحرك فيه، ما خليته لا ليلة لا نهار كامل لا والو، بقيت كنحرك فيه حتى دابت السنيده، بقات غير واحد شوية. غادي نجيب هنا ال mixeur وغادي نحاول نطحن غير واحد الطحنه خفيفة، وغادي نحاول نصفيه نيشان في السوبيره باش نحيدو دوك القشور ديال الحامض كما كتشوفوا، نصفيهم باش نحيدو القشور. وكيكون هذا هو الشكل النهائي من بعد ما طحنت كلشي وقاديتو درتهم في السويبيرات. غادي نديروهم دابا في الثلاجة في الفريغو حتى كيتلجوا. بالنسبة للقشور حتى هما ما كنرميهمش، تنخليهم في واحد السويبيره ونقادو به حرشه ولا كيكة. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال المركزات ديالنا، ساهلين اقتصاديين، نستغلوا الوقت ونقادو هاد المركزات قبل ما يغلى لينا كلشي. كنتمنى يعجبكم وبالصحه والراحة.